تصدق ده مؤمن الرايه بتاعته عامله كده، مش عدله كده، وانا متهيألي. ايوه، هو كده صح. انا ارسطو مؤمن. تسلم لك يا صاحبي. لا نور بطل. الورنيش بيظهر حمار اللون برضه، ها؟ ايه رايك كده؟ جميل ما شاء الله. لا نور صح. لا نور عليك ما شاء الله، جميلة جميلة ما شاء الله. الله نور استمر. الله نور صح.
ايه الخطوات بقى اللي احنا نزلنا بيها؟ تسلم ايدك يا صاحبي. طبعا اول حاجه العربيه دي كان فيها مرمى. الباب كله يعني؟ لا مش الباب، هو الباب بص لحد الجزء اللي تحت ده ما كانش فيه حاجه. كان متبطل. بس كان في خرابيش. خرابيش من خلق الاسطوانه كانت اخرها لحد نص الباب. تمام. وطبعا لو اديت الاحمر على طول ايه اللي هيحصل؟ شفاف. اللي هو الطوبي او البصلي ده. تمام شفاف. اول حاجه هيفرق معاك اللون من تحت لفوق. تمام. فعملنا ايه؟ لزق على الباب نفسه. تمام. واديت ارضيه. لزقت الرفرف والباب ده. تمام. واديت الباب دوت ارضيه رصاصي. ارضيه رصاصي. تمام. الفكره كلها في الارضيه اللي هي ايه؟ ما يبقاش ليها حرف، يعني انت ممكن تعمل ارضيه هنا تمام وتوسع فيها ما يبقاش ليها حرف، على اساس اللي هي ايه؟ تشبك او تبقى تدوب في الايه؟ في العفره بتاعت الاحمر. انما لو ليها حاجه تعمل ايه؟ عامله فرق زي لما يكون مثلا يعني انت ملزق على هنا على ما فيش كده هو بحيث ان هي ما تبقاش معفر تحت، مش مدي العفره كلها الرصاص لحد تحت. تمام. عشان لما تنزل ببصل يغطي قوام يعني. يغطي على طول. نزلت بالبصل لغايه هنا كده ما كده يعني. هو بصل غطى معاك على طول بقى. غطى معانا على طول. تمام. ودي برضه نفس القصه. وبعد كده بقى ايه؟ وبعد كده بدات ايه؟ اتوه الحرف، يعني ايه؟ احاول مثلا اعفر على قد ما اقدر على اساس ان انا ايه؟ اللون اللي تخدع العين اللي ايه؟ اللون منسمج مع بعض. ده قبل البندر الملون. تمام. قبل يعني توهت البصلي نفسه. وبعد كده رحت جبت برضه نفس اللي انا عملته في الاحمر، عملته برضه في الايه؟ في البندر. بس البندر ما بيكون مسافه ابعد من البصل. طبعا. يعني البندر لغايه انا شايفك جيت لغايه هنا بالبندر اهو. لحد هنا. والبصلي كان لغايه هنا اهو. ايوه البصل كان لحد هنا. والبندر لغايه مسافه ابعد مهم ده. وبعد كده اديت كله اللاكر بقى. على الاقل خالص 10 ايه؟ 10 سم. الله ينور عليك. وبعد كده كله ورنيش اللي احنا شفناه ده. ورنيش زي ما احنا شايفين اللي اديت في النص دوت كده ورنيش، وبعد كده رحت واخد هنا. الله ينور عليك. هو ما يعملش حبال او يعمل حروف في الورنيش. وكده وشين ورنيش زي ما انتم شايفين. عاوزين طبعا لايك كده ولا كومنت ولا ايه تدعمونا، وان شاء الله اي حاجه جديده ان شاء الله واي الوانات جديده ان شاء الله بنزلها على القناه. تسلم ايدك. تسلم ايدك يا اسطى. الله ينور عليك يا صاحبي. صباح الفل. ناخد بس ايه الصوره المصغره كده بتاعت الفيديو. الله ينور عليك. عايز تقول حاجه للناس؟ عاوزين ان شاء الله ايه تدعمونا، ولو في اي مثلا ملاحظه او اي حاجه ان شاء الله برضه نتكلم معاكم. ان شاء الله. السحب برضه والكلام ده كله هنبدا خطوه بخطوه مع بعض. تسلم ايدك يا اسطى. ما شاء الله. الله ينور عليك. ده الطبيعي بتاعك يا صاحبي. ده الطبيعي. ابن بيتك بنفسك. الله ينور عليك. الله ينور يا صاحبي. الله ينور يا صاحبي. تسلم ايدك.